انا قلت لك الاحكام اللي هذه، انت قلت لي لا تضر البشرة. الاحكام اللي هذه، انت قلت لي لا تضر البشرة، يعني. انسانه طفله مؤدبة، هاي المعجون اسنان شنو هاي؟ إيه، انت اقترح. انا اقترح. Okay. ليش ما نخليها شاورما؟ تديرين شاورما؟ لا. ليش؟ علاش؟ اذا قلت لك انه ما اعرف شو شاورما وقلت لك لا. تغني لي؟ ايه، نغني لك اذا ربحتني. خلينا نجرب، يلا سمعني صوتك، تجربه. صوتي بشع. اي لا، شو؟ شو الاغنية اللي تحب تسمعها؟ يا بنت الناس انا فقير، دراهم يومي معدودة. ما نعرفش هذه الاغنية. شلون؟ هاي اغنية مغربية واللي غناها فنان مغربي معروف. ما عرفت، نكتبها. اكتب. يا بنت الناس. يا بنت الناس أنا فقير، دراهم يومي معدودة. Okay. يا بنت الناس أنا فقير، دراهم يومي معدودة، إنما عندي قلب. يا بنت الناس. يلا غني لي. يا بنت الناس أنا فقير، دراهمي معدودة. قلت لك صوتي مش تاع أغاني. ايه، انت ما بغيتي ديري الاحكام. هادشي اللي عطا الله. لا اله الا الله، انت شلحه ولا مزيغيه؟ جداتي شلحة. جداتك شلحه. ايه، ستي. ولد الله يخليها لك. والبابا ديالك؟ جدي عربي، يعني ما امازيغي ما. البابا ديالك، البابا شلحي ولا امازيغي ولا عربي؟ ما الصراحة ما اعرفش، اعرف بس اصل جداتي شلحة. جدي ابو ما تعرفون؟ عاش بالمدينة، يعني اصله مو عربي، اصله مو شلح. ابوك ما تعرفي شنو اصله؟ لا والله. معقولة؟ والله. انت تدرين الفرنسية؟ Non. علاش؟ الفرنسية ما أنا ما مش من النوع اللي نحب الفرنسية، لغة ما أحب. صح والله العظيم صح. فقيرة يا ولد، فقيرة، ما أقدر أدش فيها. فقيرة خطيرة، إيه والله خطيرة فقيرة. لا انقهرت عليه. ماكو شي شباب، ماكو شي، يعني ماكو شي تتقاتل وين؟ يلا فهمني. هي خطية فقيرة، وبعدين قالت يعني أحلى ناس وأنتم أحلى شي، يعني ماكو شي والله. أكو واحد كل ساعة يدز لي، أرفضه أرفضه، أبو صلعة ما أعرف شو اسمه، على مودها رفضته بس. ولك هاي والله هاي زينة، هاي ماكو شي. ريتاج رجعت، أدري رجعت للساحة بس ما جاي تبين أدي ولا. Hello. Hello. I'm fine. I cannot hear nothing. سحلتي واحد وياك، انا دزيت لك ام ردودك هي الحياة. سحلتي واحد وياك. ما اسمها والله، خالو من بين عند روم ماس بوم ماس ما ادري ملكة دوش. لا هاي. هذول مخيمات، مخيمات اللي تلح بالطلب مخيم شباب. رجاء الحمداني، رجاء الحمداني، رجاء الحمداني هسه تلقاها. دقيقة، ماكو أجنبية، كلنا أجانب، يعني ما تستفيد، ما نستفيد منهن يا ولد، ما نستفيد، يعني ماكو فد شي تستفيد من عنده شباب، ماكو فد شي تستفيد من عنده، ماكو والله. هاي خلينا نشوف، تفضل. سلام، جاوبنا الله يفرحك يا رب. طب على صورتها، طب على صورتها، شوفوها، طب على صورتها. دكتور. صباح الخير. ها؟ الله يساعدك خالي. عرفتك، عرفتك، هذا عربستاني باستراليا، هذا قرباتي باستراليا، هذا واحد كاتب الباشا العراقي، هذا عرفت، هذا الشايب. هذول يمكن راح اشتغلهم. لا، رنا هاي وحدة مضمومين ذول. احمد رسول، احمد رسول، كفو منك خالب الجمجمة، العلم، الدبابة. ماكو، ماكو، لا يا أخي والله ماكو فشي. Vibes, good evening. I for not accept them. Hi, Vibes, good evening. Now this How are white, you? now this white man, so that's maybe if you send us money, he send us gift. Hello. Hi, hello. Hello. You don't put time for head, they look you. Why is your hands here? They look you. Omo, I don't even know I want to follow this white man talk. Oh, but any I be, if I bite tongue, I bite tongue. If I perish, I perish. Hello. والله عن جد. تتفل عليهم قليلة بحقهم، تتفل عليهم قليلة بحقهم، تقتلهم بالنعال العالم تزعل عليك. يلا تفضل يا غاتي، شو تسوي لهم ما تدري. يا بنت انت سويت بمكان وشوف ماكو عربي، ماكو كتابة عربية، ماكو كتابة عربية، ماكو والله العظيم. هاي بس هاي طلعت لي آمال، هنشوف آمال دزيت له. ماكو. زين هنا شوف اكو نسوان عندنا هنا. زين هاي خلينا نشوف، دزينا دعوة، قيس دزيت الوحدة، قيست الوحدة دزيت، حتى قيست وحدة ماكو. ها تفضل بعد الاشكال، هاك تفضل بعرضك، ما شرفك ما بدعتك. ولا كنت بعالجه. سوى اعلان، اعلان. سوى اعلان، انت لازم تسوي، لازم تسوي. فقلت لك عشانكم يعني تفضل، لا بثلاث ارباع عشايركم. ها بتشوف يلا يا بصوت الساعة وليش مزعوجة وتتنيج. عربي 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 ماكو. محاربة فشل كلوي، عربي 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 ماكو. تمام هذا السؤال. لا يا الله البطل ماكو. ماكو مجتبى والله جاي ادور بالله الكريم ماكو. يا سبحان الله اليوم موالات غربية، إذا رفض موالات غربية الشاعراني، إذا قبلوا ما قبلوا والله. Hello, welcome. From Belarus, and what about you? بيلاروس. هذا حدي. What? Belarusian. بيلاروسي، هذا الحزم، هذا بيلاروسي، يعني شو اقول لكم؟ يعني go بيلاروسي، go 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 بيلاروسيا، go go بيلاروسيا، go. هذا بيلاروسيا يا ابا، لا الله البتر بيلاروسي. احمد عبد الله ما فتح، هاي بلكي ترى تطلع بهم. ما جربنا العشوائية يا ولد، عشوائي ما جربناها، بلكت حظكم وحظ اهلكم العشوائي. هذا العشوائي. الو، ايه، منو؟ ابدعت امك ثواني، ابدعت امك ثواني. بس على قضة وقاعد بالسيارة، ثواني بس اصور. ابدعت امك ثواني، مهاجر عراقي. ايوه، تدري منو صعد ويايا؟ هذا اللي يقول ياهو ياخذ الروح العير لو طلقه. بس احفظها يا خقاب، بس احفظها. ضحك، ايوه. منو هو؟ يلا خلصت؟ لا بعد. يلا. بس اقول لك شيء، بداعة امك لا تردني. قول. من الف عير بكس اختك. إيه. والله كيف، يلا شو تسوي له بالله؟ يلا هذا شو تقول له بالله؟ هذا العشوائي غلط علينا خالي. شو تسوي؟ بتقول له شو تسوي له؟ يلا خالي، وتقول له عشوائي هذا. لا يا الله، يقول هذا العشقة حافظ بس العير، ما حافظ غير شيء. لا، ما حافظ غير شيء. فاتن، لا لا لا، دقيقة دقيقة، جبت لكم منسى، جبت لكم منسى، دقيقة دقيقة. هذا انضم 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 انضم. فاشل. حبيبي، ليش تغلط علي؟ على ابوك لا ابو شداد رايتك يا كلب يا ابن الكلب. وبعد؟ انا على ابوك لا ابو حتى شداد رايتك ابن جحبه امك. طلع وجهك، طلع وجهك، ليش ضم؟ نفسي انا على ابوك لا ابو حتى انت مو وجهي. رجال، طلع وجهك، انت مو رجال. انا على ابوك لا ابو حتى وجهي. ولك انت مو وجهك، ليش ما تطلع وجهك؟ عليك. جواد قرباطي، جواد قرباطي. يسلم عليك HP، يسلم عليك. قرباطي. عليكم. عير بامك وعير بعشيرتك. انا على ابوك لا ابو حتى شداد رايتك يا كلب. انا على ابوك لا ابو نيش. انا على ابوك لا ابو حتى شداد رايتك يا كلب يا ابن الكلب. امك انيجها على على ابوك لا ابو حتى شداد رايتك. عيرب رحم امك، عيرب رحم. فاشل محترم يا عم، مالك في ايه يا عم؟ عيرب حصرك ابن الكلب، حصرك امك، حصرك. امك انيجها بابا، باكو امك على جودليتها انيجها امك، على جودليتها، على جودليتها امك انيجها، نسوان اخوتك انيجهم، عشيرتك انيجها، عيري بالبدون شلع قلع اللي انت منهم، عير باخيتك، عير بعشيرتك، عير بامك، قاد يوميا بالنعال مقتول اخت التنيج. عن ابوك لا ابو شدد رايتك عيرب، ولك اقدر انزل، اقدر انزل ابو العيور، اقدر انزل، اقدر انزل اخت التنيج، اقدر انزل، هاك يوم انزل اقل قعبه. ابوك لا ابو نيج اختك انصدم البصري. هذا الزغير غلط على العرضي، سوري عراقي والله ما ادري. اي حلو هذا زين. الو. السلام عليكم. من وين حجي؟ من فلسطين، فلسطين، من فلسطين، فلسطين. صدى عندك حاج. من فلسطين رام الله. عندك صدى يرجع، هيك صدى يرجع. حمودي. هسه بشرفك هذا الحجواي مالي الحج قد فقراني. تاع فلسطيني باوع هذا يقول لك من رام الله، شو تسوي لهذا؟ سكرجي يقول هذا، يقول من عندنا سكرجي يعرفه. محمد الموسوي. لا هذا والله العظيم لكم شغله تدوخ، شغله تدوخ، ماكو فد شيء. حبيبي علتك بوبي. هاي بالعربي دقيقة بلكة الله. تكبيس وشير بلكة الله. يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي. أدري نستوصل بيكم خواتي القعب. تبربدنا، اي والله تبربدنا. والله ما رفضت ام العيارة. اعتقد هذا جاردن، اعتقد جاردن، اعتقد جاردن. رفض هذا الجاردن. الشيخ سمى الشيوخ احنا ابو العيارة مال الشيوخ سمرة وسمارك زين. تفع الكيل. لا يا الله البطل. محمد عبد الله ما فتح. احمد عبد الله ما فتح. دودو خلينا نشوف دودو. دودي دودو. عامل ايه يا مهاجر؟ ما عندي كاميرا وين؟ اخبارك يا مهاجر؟ منور. عامل ايه مالك؟ نلعب مع بعض؟ انت اسمك دودو؟ ايه؟ اسمك دودو؟ اسمي دودو. كده صوتك واضح على فكرة، صوتك ما كانش واضح. هسه صار واضح؟ كده الصوت واضح. تلعبين نلعب؟ أحكام. ماشي تمام نجرب. أحكام. لا بس احكام خفيفة كده، بنانيتش يعني كده، تروق عليا بحاجات بسيطة كده. نيتش مش عيب؟ ايه؟ عيب هذا الكلام؟ لا يعني احكام بسيطة كده. لا لا هاي تغلط يا ولد، يقولون عليك تغلط. لا لا انا ما العب غلط. احكام بنوت على قدي يعني. على قدك شلون يعني؟ ايش قد عمرك؟ يعني تحكمني حكم ما يكونش كبير يعني. الله عليك. انت بيا لغة تحكين حاليا؟ الايه؟ لغتك ما جاي افهمها شوي شوي. خطيه خالو، سويت لها بعثتها بالعيون، بعثتها مرت اخوك، بعثتها. ولكن أما على ابوكم لا بنيت خواتكم. خوات تلقى بدري بي جاردن. ادري احنا عندنا نقص. رحت بذاك الفريق ليش؟ لا بقى عندنا مشجع، لا بقى عندنا احتياط. خوات تلقى تحولتوا كلكم شكو شكو خوات القعبة شكو تحولتوا. السنوب يلا. يقول لك هاي ايمان، ايمان يا ولدي، كتبوا لها ايمان، ايمان كتبوا لها مضمومة لام العيوره مضمومة، كتبوا لها ايمان مضمومة ترى، كتبوا لها اي مضمومة ايمان، هاك مضمومة والله مضمومة. راحت اختفت، طبت جولة اختفت. هيا قحبوي، انا نروح العشوائي بلكي شي بيه. انا شو تتحور بالعراق. Yo, how you doing? تفضل غادي، تفضل غادي، تفضل غادي. من 7 هاي نجمة الحياة. والله ماكو خرباسي، ماكو ماكو. قمر الزمان. يابا قصتي ايش يا معود؟ صاير حلو عيونك الحلوة يا تاج راسي. والله ماكو. تعال تفرج، تعال انت بمكاني، تعال بمكاني انت. سمع معات ما نريد، مشاكل ما نريد. كاترين الكندي، كاترين كندي، منو هاي كاترين كندي؟ دزيت لها بالعربي كاتبه. عشوائي شفته وين يروح علينا؟ ورفضت. هذا عشوائي. دقيقة، انتالي بنت العراق، منو انتالي هاي؟ انتالي بنت العراق دزيت لها، ما اعرف من انتالي. ماكو انتالي، منو هاي انتالي؟ انتالي بنت العراق، ما اعرفها. هذا لا يقبل الزرقة بن عال، وين الله يقبل هذا؟ رفض له خلقه بيدرني شختي هذا. ماكو والله ماكو. يصوركم الشاشة وشوفوا، نادر ما يطب عربي، نادر. هذا منو؟ مهدي، خلنا نشوف مهدي. خالو شلونك خالو؟ عرفتني؟ لا لا والله ما عرفتك خالو، انا نزلتك. ماكو شيء. بلكت هذول هذن بنات مضمومات، بلكت الله ضحكة سالفة منا ماكو. لكم ايمان ام العيوره مكلبه بالجولة، مكلبه معرته بالجولة، معرته معرته. كان هسه ضحكنا شوية. شو اسولف، شو اسولف لك وخاف طول سالفتي، بس نبعرها حكيمة. هاي من اسمها مغربية، حكيمة. هذا يقول ارد شكله، وين شكله؟ بختك اخر قبل تعباني. شو الشكل؟ شناي هم يدزونا، خل افتح الجولات هم يدزونا والله العظيم تعبت. شناي اللغوة؟ افتح الجولات ويا اللي يدز لي خلي يدز لي. هاي مفتوحة الجولات والله العظيم. عشوائي طايح عظم. هذا يقول لي قصي يفتح بث. وهذا. هذا كلب، هذا كلب معود. انا نزلتك مو وقتها، ما محتاجة هسه هم وغم، ما محتاجين خالص. ادعي لي، عندي امتحان رياضيات وانا على بكره، وحتى الرياضيات وياك ماكو، كلها بعد ضاجت من عندنا. حياك، كلها ضاجت من عندنا. وهذا شو اسمه، تكبيس و share شباب، بشرفكم تكبيس و share يا ولد. بس تمارة عندي، بس تمارة. اجاكم العلم الدبابة، دقيقة. ارحب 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 الشيخ، ارحب باقوى رجل بالعراق العظيم، ارحب ارحب. شباب دقيقة. تفضل. احكام صلخ. احكام صلخ. اي. جولة ولا جولتين؟ وحدة. نفذت لك ذاك اليوم لو لا؟ ما انهزمت صح؟ اي لا، نفذت لي، انا شدك نفذت لي. يعني هسه من افوز عليك تنفذ لي؟ والله نفذ لك، قول والله نفذ لك. والله. شنو؟ شوف انا صح الشاقة، بس وياك هيك. كفو، خلاص كفو، وانا والله وانا انفذ لك. تم، جولة واحدة مسموح فيها كل شيء، okay؟ كل شيء مسموح، حتى زيان بها. خلاص، بها اسهال، بها كل شيء. شباب كبسوا كبسوا كبسوا، شباب كبسوا يا الربع، يا الربع كبسوا. صح ان المهاجر انا اعزه واحبه، لكن مستحيل يصير اعلى مني بالسكورات وبالتيك توك، مستحيل هالشيء ينساه. يمكن اعلى مني مشاهدات، اعلى مني محبه، لكن الدعم يخسي مستحيل. كبسوا، شيروا البث يا شباب، شيروا البث والامور طيبه. والله ونعم في المهاجر، على العين والراس مهاجر والله. شباب تكبيس و share، تكبيس و share، تكبيس و share. وهذه الجولة لنا بإذن الله. خلني بس أشغل دبكة، أشغل لكم دبكة حلوة، وإن شاء الله الفوز من نصيبنا يا شباب. ال share والتكبيس. أنا ما أبي تكبيس، أبي دعم، أبي فقط سكورات تنزل. كبسوا. هو يا الربع النعال يحبه، عشان كذا لامه. كبسة شباب، كبسة كبسة، نبي اليوم فقط دعس دعس وكبس بالسكورات، طبعا بالسكورات، يعني انا اقصد بالسكورات فقط. حيك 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 حيك. شباب مع ال triple نبي كبس ودعس فقط، كبس ودعس فقط. ثلاث ورود، ثلاث ورود، ثلاث ورود، ورد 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 ورد، ثلاث ورود شباب، ورد ورد ورد، ها ورد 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 شباب، ورد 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 شباب، ورد، باقي وردة، باقي وردة. كملوا ال triple، كملوا ال triple، كملوا ال triple، ورد ورد ورد. قفاز قفاز معي قفاز قفاز. ما في علوي هني، ما في امريكا. قفاز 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 وندعس، قفاز وندعس. قفاز وندعس. كلاسيك العلم الدبابة البرانس، كفو منك ومن عيال العسل. بس راح أصرخ، كفو منك، راح أصرخ، راح أصرخ. وايد يتلوق ووايد يتلوق. ذاك اليوم فاز له جولتين. كيف العلم ابو العلامة الزرقاء البزعة حبيب قلبي. كفو منك، راح اسلخه، هي راح اسلخه. في قفاز، حيج قطر، حيج حيج. خلو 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 قفاز اخر 30 ثانية. قطر ندري في قفاز، في قفاز قطر حي. صح. انطر انطر، شوف، انطر انطر. 30 ثانية قفاز، ها قفاز الحين، قفاز ونبي دعس، دعس على القفاز، قفاز وغيب كفو، دعس شباب، قفاز قفاز قفاز، إيه، رحمي معاه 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 معاه، قفاز قفاز شباب، قفاز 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 قفاز. ما في فرق، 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 ما في فرق. والله مو مصدقكم، قسما بالله مو مصدقكم. تعال. والله. تعال تعال، طب الموسيقى، خلينا طب الموسيقى. والله اذا طيب، والله حرام يا شباب، قسما بالله حرام. حرام حليل، فزت انا صح؟ فزت فزت. حلو، عندك ثلاث احكام، اختار واحد منهم. يلا عطني، تستاهل تستاهل، جاك تستاهل كل خير، ما قصر وتستاهل من كل من حبيبي. يستحق. دقيقة دقيقة دقيقة، بدون عينك، ابو الازرق، ابو الاحمر، صاير هوز عليه. كفو منكم كلكم. اسمع، الحكم الاول تصلخ روحك اربع نعل. لا لا، الاحكام مهانه، عطني احكام اسمع. مهاجرة. لا تسمع، اسمع بطيء، اسمع، تسلخ روحك اربع نعل، ثلاث، اثنين تتفل على نفسك، الثالث تبعبط روحك. لا لا، شوف شوف، لا لا، هاي قلة ادب مهاجر. لا لا، شوف مهاجر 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 مهاجر، خليك محترم بالاحكام لو سمحت عشان انفذ لك، خليك لو محترم فايز بالاحكام. لو فايز ومطينا احكام انفذ. لا لا، لو فايز اقول لك يعني ببص عمرك، ما يصير الكلام، انا ما اعطيتك الاحكام. ترقع روحك بنعال، تتفل على روحك، تبعبص نفسك، اختار. يا مهاجر مهاجر مهاجر، خل الضحك على الصبح الحين، تنازلك score، حرام حرام انفذ لك، عطني احكامك، عطني احكام عدل. اسمعني، مثل ما اقول لك، تصلخ روحك نعال، تتفل على روحك، تبعبص نفسك. مهاجر، تبيني اغلط عليك صح؟ غلط عليك اني نواف؟ انت قاعد تغلط علي الحين يا مهاجر، قاعد تغلط علي يا مهاجر. على روحك، تتفل على روحك. شنو تفل على روحي؟ شنو تفل على روحي؟ مو عندك مرايه؟ مرايه عندك؟ خلاص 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 خلاص، تبي تفل على روحي؟ تم، انا الحين قاعد اشوف روحي. مهاجر. شوف ليش من اقول لك عير بامك. يا مهاجر يا مهاجر، قاعد اتفل على نفسي، قاعد اتفل على نفسي، قاعد اتفل على نفسي، قاعد اتفل على نفسي الحين. سوي لي حكم اتفل على روحك لاني اختك. مهاجر، لا تسبها لي، لا تسبها لي. عن على ابوك لا بعدت اهلك، عير. لا تسبها لي، لا تسبها لي. عير باهلك، اسمع. برب الكعبه هالاحكام نبذل كيله وتزق. عطني احكام نفس ما اعطيتك انا، عطني احكام مو مهان نفس ما اعطيك انا، لا تطغي. شنو لا تغيب بالعير؟ غير فايز عليك اخت التنيس، غير فايز. طيب بس انا ما اعطيتك احكام تقول تبعبص نفسك وتفل على نفسك. زين اقعد. عطني احكام رياضيه، عطني احكام شيء، عطني هالاحكام يا اقعد على الجير، اقعد على الجير. يا ولد بعطيك mute يا ما تصير محترم. كيفك تنازل لك score يا غبي؟ انت يا مهاجر ما ينفع الاحترام. اسمع ولد مطي. يا مهاجر انت بين تفل على نفسي صح؟ قاعد تفل على نفسي انا. على نفسك؟ لا، اذا ماني شخيتك اليوم لك عاد. زبت لك. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة. نواف تنفذ ولا لا الحكم؟ عطني ماجر. okay يا منال، صلي على النبي. منال هو فاز علي، سمع الاحكام اللي يعطيني اياها، اقول احكامك. يلا مهاجر مرة ثانية. انت ليش تدخل البنية؟ انا وياك، انت ليش دخلتها؟ انت اللي دخلتها كذاب. انا دزيت لك انت. بعيوني، لا قصدي ليش تدخلها بالحديث؟ قصدي انا حكم عندك البنية شو دخلها؟ طيب okay انت تبي تنفذ حكمك، شنو احكامك مهاجر؟ اللي قلت لك اياها تنفذ واحد. لا قول احكامك، قول لي عيد مرة ثانية احكامك عاد، يلا قول لي. تتفل على نفسك. زين الحكم الثاني. انت تعرف الحكم الثاني. لا قول، لا انت قول، انت الحين انت مو كف. لا نواف، اذا في شيء قلة ادب عشان اطلع. صراحة لا ما يصير يقول اذا انا موجودة نواف. خلاص يعني مهاجر عطني احكام محترمه يلا. صدق انت شاعر؟ منو نواف؟ هي شاعر نواف. لا انت مهاجر. مالي والد شعر هذه، الله يخليك. مهاجر اي شاعر؟ مهاجر كلمتين على بعض ما يعرف يتكلم، شاعر. ما ادري. نواف. مهاجر يلا عطني احكامك يلا. يلا تبي ضغط، تبي معجون، عطني الاحكام يلا. معجون انت قاعد بالسيارة زمال، وينك معجون؟ لا عادي بجيب لك معجون عادي. عطني احكام، عطني احكام يعني. قاعد يكتبون كلام عنك. هسه انت شو عليك يكتبون كلام عني؟ شنو الشغلة؟ شنو دخلك؟ اللي قاعد تكتبون كلكم ضيفوني وتعالوا عندي، طلعوا من عنده. يلا يلا نواف see، تعال هناك بعدين. عيري بيتش، عيري بيتش ام العيوره. لا ابوش لا حتى نواف. ليش قدامها ما تبي تقول الحكم؟ مو عبالي محترمه، طلعت مو محترمه. لا لا لا، لانك تعرف احكامك مش محترمه عشان تعرف. يلا زين حط جيبها، سوي علامة okay. ها؟ سوي هيك صبعك خليه بحقه. زين عطني احكامك يلا، هذا اول حكم، ثاني حكم شنو؟ ثاني حكم؟ ايه الجير الغيار مال السيارة عليه. يلا مهاجر انت ما تبي ننفذ لك صح؟ والله العظيم جاتيك احكام مهاجر. انا فزت عليك جولتين بسكورات قوية وما اعطيتك الاحكام، اعطيتك احكام سهلة تروح وترجع الضغط ما ادري ايش، عطني الاحكام يا اخي اللي شقق هاي القبعة. okay الحكم الثالث. تبعص نفسك. يا الله شوف والله بالنعال، جيب النعال شلون؟ انت وردي انا ابيض. انا اقول لك النعال خوف. انا اقول لك هدي. زين اسمع. ها زين ليش ما خلى خدمك؟ اخدمني. اتفل عليك 10 مرات. لا يعني انا انت اللي فزت، انت انا انفذ الحكم، فاذا تبين اتفل على نفسي بتفل على نفسي. قرب اتفل على زين لك انت شو وقت تقرا؟ شو وقت تراجع دروسك؟ والله انا الصبح اقرا يعني. اي الصبح اقرا، والعصر اترزق الله، وفي الليل اجري اتصالاتي مع علاقاتي بالعراق. تصلي يعني انت بالليل تصلي؟ إيه لا اصلي واجري اتصالاتي مع ربعي اصدقائي اللي بالعراق. عندي اصدقاء بالعراق واجد. حلو زين. فر الكاميرا، قوم ارقص، افتح الباب ارقص برا. تبيني ارقص برا؟ اي حط هاي الاغنية اللي حطيتها انت قبل شوية وارقص عليها. ايوه تم الدبكه، ونعم فيهم العجمان، ونعم نعم. يلا يلا نعم. تمام. نواف هذا اخوك؟ ليه؟ طيح الله حظك نواف، تضحك على هذا المسكين، طيح الله حظك. لا جد طيح الله حظك. مي انا؟ اي هذا يضحك عليك على لا والله بشار، والله مو عليك، والله على ابو سعيد، على ابو سعيد، والله مو عليك، والله على ابو سعيد. ابو سعيد محترم. ابو سعيد يا شباب، هاي المهاجر كان عمره 16 سنة. انا العالم نواف. يا مهاجر، خذ عيالك وروح استر على نفسك يا اخي، لا تقعد. الله يشرف بيهم، الله يشرف بيهم. انت شايف كابك ماخذنا من سوق الجمعة بنص ريال؟ انت شايف تف عليك، تف عليك وتف على اشكالك. قلب واحد. يضحك بشار؟ لينا احنا والله. تورطتنا بهذا ابو يا مهاجر، يا مهاجر، والله عيب عليك قاعد تتشمت بالناس. جيب واحد، جيب واحد، جيب واحد. والله يا مهاجر. الشباب قولوا حق جمال يطلع من اللي عنده، قولوا حق جمال يطلع. مهاجر لا تتشمت بالناس، والله يعني عيب، والله عيب. طيح الله حظك، قال مشمت. ها جيب رابع. هلا هلا هلا، كيف؟ جمال، جمال، ايدك ايدك جمال. لا كده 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 كده، بدي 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 مين؟ اي حبيبي، في العليل، في العليل. ليش هذا جمال منين هو؟ منين؟ جمال من عمان. لا جديات، جديات منين؟ والله من عمان. بس عمان مؤدبين وخلوقين، هذا منين؟ نحل احلى والديك، منين انتك؟ لا شكلك عماني غجري قال. اي لا تسب، اي. شوف هذا القواد سوى لا حيوان واحد. ولا حيوان نزل هذا مع جاي يتفل، اما يقول لك تفل على العلم. انت عماني؟ هو. يا شباب، شباب صورت البث، المهاجر تفل على العلم، صورت البث؟ صح. شوف انت، شوف اول، شوف لك هذا بنقل منين؟ اول. جمال، جمال، المهاجر تفل عليك وانت اسكت. عليك. عليك هو بعد. يعني تفل. بس جمال انت منين حبيبي؟ جديات انت منين؟ جديات. انا من سلطنة عمان. والله ما مبين عليك من سلطنة عمان. زين يبين علي من وين يعني المهاجر؟ والله بنجلاديشي، خرب جرتك راحك، خرب رحم امك. مبين بنجلاديشي قواد. عليك. زين انت مو تدري بي انا اتفل عليك والله. يلا حمد يلا. ليش تصعد؟ المهاجر هو ترى احترم نفسك واش. ها شارب خطيه، اي لعد ما دام شارب خلي على راحتك. على روحك اخت التليج، على روحك. جمال slow motion يفكر عقب. هاي شنو ايده شنو؟ زين مهاجر بذمتك الحين ايدينا ايدين بني ادم طبيعي؟ لا والله ايدين جرو، ايدين كلب. ولكن انت صدق هذا من سلطنة عمان صدق يعني؟ والله صدق من سلطنة عمان. شرفك هذا مو عار. صدام حسين. ها؟ شلون؟ يلا حمد. تعرف صدام حسين؟ شلون ما اعرفه؟ شنو ما يعرفه يعني؟ رئيسي تاج راسي والف رحمه على روحه. كان خاصيكم، كان خاصيكم. صح؟ زين سؤال لا سؤال جمال، انت تعرف صدام حسين؟ لا ما يعرفه، ما طف بعيونه. تعرف صفاء؟ طف. وين اخوك وضاح؟ ايه بعد. ترى هو يقرا comment، يقرا comment واجد مهاجر. تعرف صفاء ام ورد ورده؟ من هاي يا مهاجر يا جمال، من هذيله؟ هذا ورا النص، ورا النص، ورا النص. هذا الحين ال back الثاني، ال back الثالث يقوم يفسخ في ال back. شوف عيونك، شوف عيونك. جمال. حمد افتح حمد. okay. جمال اختك وين؟ اختك مرتك وين عليه؟ اختك وين؟ وين اختك؟ هنيك امك ولد الحرام. بس لا، لا، لا. هنيك اختك. مرتك وين؟ لا جمال لا لا. هنيك امك، هنيك اختك. ما يخالف، بس طلع وجهك، طلع وجهك زين. هنيك امك، هنيك اختك. بس طلع وجهك على ابو. لك مرتك وين جمال؟ مرتك وين؟ هنيك امك، هنيك اختك. ولك مرتك وين؟ صح لا صح مرتك. مرتك وين؟ مرتك، مرتك وين؟ ولك مرتك وين؟ ماذا جاك؟ لا يا ولا وياكم دوم هالضحكة لا تضحكون علي. هي ضحك هالجولة وياكم مو أنتم والله. يا الله. حجية حجية، اسمعيني اسمعيني خالد. جولة وياك. بس صغير تسمعني، اسمعيني يا عم. يا سمعانك والله. هذا live بفشار وسب وغلط، والله ما يلوق لك والله العظيم. جولة وياكم وش فيه اريد اسب على الناس. ولك احنا نسب ما يلوق لك، هذا ال live ما يلوق لك. الله يجبر بخاطركم. خرب ربك اقول لها ما هالجولة والله وانزل. ربي يحجج بيت الله ان شاء الله يا رب، ربي يحججكم بيت الله. يعني يا نور، يا نور، يا انت تتوقعين في احد بيدعمك وانت قاعده معانا؟ مستحيل والله، والله مستحيل. الجولة والرزق على رب. طيب تبي تلعبين ويانا؟ شوفي ترى مهاجر عنده داعمين بس بشرط هو متهاوش مع جمال، اتفلي على جمال. ها؟ على هذا الجمال اتفلي عليه. اي جمال؟ هذا اللي لابس كبوس. لا مو عيباني قدام وريدة، لا ما يصير. حجية قربان الوجه، روحي قربان الوجه، قربان اللحية. خرب اللحية كلها بتعب. يا معودة بيت الله يا حجي. يا معودة يا بيت الله. لا لا ولك روحي رحمة على أهلك. نور خلاص سمعي نور، أنا سمعي نور أنا بضيفك والله بلعب وياك بعدين بروحي. احنا هذيلا وياكم هالجولة، هذيلك يسبون يا نور، يسبون. نلعب هالجولة وانزل. يا مهاجر اثبت لنا نعل على نيك اختك وانت جبتها نواف. العراق كويسين. نعل على نيك امك نواف جبتها انت. العراق كويسين، النخوة الشيمة. سمعتي شلون سب؟ هذا يسب يا نور. مهاجر اثبت له انك وسخ وسب، اثبت له انك وسخ وسب. الوسخ غلط على ابوك، لا برحم امك، لا بعورة امك. برحمة ابوكم ولا تلاعبوني، يرحم عيوني. تقولوا رحمة ابوكم. يا مهاجر اثبت له انك قليل الادب وواطي وسب عشان يتصدق وتنزل. اثبت له. اكو شغله، تعالوا خنشيت وتعالوا. يلا يلا. هسه يا مكلبه جاي تدز، والله لو تموتين ما العب وياك، والله لو تموتين والله. يلا نزل جمال، انزل مهاجر انزل. الله يجبر بخاطرك. والله لا تطرشون ورا بعض. كرامة الله. والله كفرتنا. لا هذول زين، هذا جيب جمال، جيب جمال، جمال زين، جمال زين، هذا جمال زين، جمال زين، جمال، جمال طافي، جمال سكراته، جمال زين. لا يا هذا بالعيون ما بس لا تشلب يمها. ما انا سكراني سكران، راح اشبعهم غلط. قافل خارج. هاي منو هاي؟ هاي شنو؟ يابا مهاجر 10 محظور والله. وين راح هذا نواف لقاقاب؟ هذا حرامات والله. وين راح هذا؟ ماكو نعلة على بليشكم والله. هسه اشتغلت السهرة، هو النغل هو يصعد، النغل هو يصعد. صوت الساعة عوفة، لا صوت، سد اذنك، سد اذنك ولا تسمعها. مساء الخير. انت من وين؟ من سوريا. وشيل هذا العلم اللي مخليته يا دولة؟ الإمارات. ليش ما تخلين علمك بالتكل؟ ام العيورة شرموطة. روح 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 يا قليل الذوق. بلعت العير، خلي علمك ام العيورة، خلي علمك بلعت العير. تحطون علمهم وما يحترمونك لانك عار، ما يحترمونكم. عير بختك نواف اذا صدق، عير بختك نواف اذا صدق، عير بختك نواف اذا صدق. العاشق حبيبي الدبابة العلم البرانز. يابا شلون بين عندي، شلون دزيت له أنا؟ شلون دزيت له؟ امل، هاي امل، لا شلون دزيت له؟ يفيد نواف، لا تضحك، نضحك يا نواف. عير باخيتك نواف. وين ولا؟ لا نواف يتحملني عمي، يتحملني شو بيه؟ يتحملني ويشاقي خدت الراس الاخ. هذا جمال بس لا يوصل، ما اضف الجمال اني. معقولة؟ يابا يلا بالبحث، هذا البحث نواف. وين نواف؟ ما طالع عندي عمي. اقول انا ضايف النواف والله، والله اكتبوا لي شلون يصير نواف، اكتبوا شلون ينكتب، اكتبوا لي شلون ينكتب نواف. نواف، ها اوكي. نواف دقيقة، افتهمت دقيقة. نواف والله ما يطلع، ماكو. طلعوا لي 700,000 نواف. على نيتك. شلون القى هذا الاعلام؟ وين اخليني يا خالد؟ شلون دزيت لاني قبل شوي؟ غير هو موجود ودزيت له. عمو مو هديك المرة أنا وياك طلعنا مع بعض؟ أنا؟ إيه، أنا وأنت عمو. أنا طالعين. ماكو ماكو. نعل على حيرتك نواف. خطيه. ما عرفت ليش تدزلي وتدرن انا اغلط. اي هي بالزورة وين طالعين انا يا كم العيار؟ يابا شرد الاضافة يا معود. مروه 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 هم قام يزاغلين على خالص مروه. ماكو يا ولد. نواف يقول ماكو شنو؟ لا شلون انا دزيت له قبل شويه، شلون ما رد الاضافه؟ منين القى العلم الامريكي ومنين القى العلم القطري بالعيره؟ منين القاهن؟ صاعد جمال، جمال ما اضبطه مع الاسف. جمال مطفي، شفت ايش؟ يغلط على هذا وساكت. جمال دقيقة، هلا جمال شلون مكتوب بالعربي؟ جمال كان؟ ولك بالعربي كان جمال مكتوب؟ ايه دقيقة هلا بعد جمال شنو ذولا؟ شو ما يطلعون عندي؟ والله ما يطلعون. ولك ما يطلعون يا معاود، والله ما يطلعون. شو اسوي له؟ جمال خميس صح؟ جمال خميس يقول. جمال خميس طلع عندنا شو اسمه؟ لا مو هذا عمي، طلع واحد سوداني ابو العيور، طلع واحد سوداني منيوك. اي نواف علمين منين اجيبين؟ علمين منين اجيب العلمين؟ السلام عليكم. ليش غلطت عليه؟ ليش غلطت؟ تضحكي ماكو شباب عبود ما اعرف شنو. لا يا الله البتة تضحك، اكلت تفله وتضحك. هسه شو تسوي؟ ما تقول لي هاك والله جاي يكتب جاي. ولك ماكو، ولكم ماكو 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 ماكو، والله العظيم ماكو. وين علقت؟ وين علقت؟ وين علقت؟ يم جمال؟ ولك ماكو، متى يطلع عندي؟ شرد المتابعة؟ شلون دزيت له اني؟ اني شلون دزيت له؟ اني شلون دزيت لي؟ اللي يتجاوز على مرقد سيدة زينب او يتجاوز على